السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا حلقة جديدة عن بورتوديلا بيرتاسس. دي بكتيريا بتسبب مرض السعال الديكي اللي هو اسمه ووبينج كوف. البكتيريا دي نوعها جرام نيجاتيف، بتبقى كابسوليتد ونون موتايل، يعني مش متحركة. البكتيريا دي بتحب تعيش في خلايا الجهاز التنفسي، خصوصا الخلايا اللي فيها شعيرات، وبتطلع سموم تهيج الجهاز التنفسي وبتزود افراز المخاط. نشرح لكم بقى المرض. اسمه ووبينج كاف اللي هو السعال الديكي. ده عبارة عن مرض بيصيب الأطفال الصغيرين أكتر، وبينتقل عن طريق الرذاذ من الشخص المصاب. من الإصابة إلى ظهور الأعراض بيستغرق حوالي أسبوعين، ودي فترة العدوى القصوى. ينقسم لمرحلتين: الأولى كترال ستيج، ودي شبه البرد العادي، رشح وكحة وحرارة. المرحلة الثانية بروكسيمال ستيج، ودي عبارة عن نوبات كحة شديدة ومتكررة. ممكن يحصل فيه زرقان، يحصل قيء وزرقان ساينوز. التشخيص بيكون عن طريق أخذ عينة من الأنف، سلاين نيزل سواب، أو عن طريق PCR، يعني بدور على الDNA بتاع البكتيريا في الدم بتاع المصاب، ودي أدق طريقة للتشخيص. العلاج إريثرومايسين، وده بيقلل انتشار البكتيريا. وممكن ندي أكسجين ومهدئات حتى يتم الشفاء التام ويتحسن المريض. الموضوع ده بيبقى منتشر معانا في فصل الشتاء، ونتمنى نكون قدمنا لكم حلقة مفيدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.